Coucou Habibati, une recette très facile. Donc il y a plutôt deux recettes la même recette. Donc la même pâte on نخدموا des cookies اللي نحبوهم كامل كبار وصغار وحين نخدموا ان بسكوي بلا نوا دو كوكو. دونك لي كومبوزون عندنا زوج كيسان فارينه، عندنا كاس مايزينا، كيس تاع سكر فاني، كيس تاع الخميره تاع الحلوى، 4 مغارف زيت، حبه بيض، كاس سمن مذوب ومبرد بيان سور، وكاس تاع لو سكر غلاس باردون. دونك نبداو بلو سكر غلاس ديالنا بيان سور، نجوزوه هكذايا في الباسوار. وعلاش؟ باش ما يكونوش الحبيبات هادو، باش ما يجيناش شويه صعيب كي ندوبوه مع السمن. دونك نصبو في السكر غلاس تاعنا، ومن بعد نزيدو فوقو السمن هذاك اللي كيما قلت لكم ذوبتو، ومن بعد خليتو يبرد، ما خليتوش في فريجيدير. انا ذوبتو في الصحياني، انا ذوبتو في الليل وخليتو حتى الغد من داك باش خدمت به. دونك ما يابس ما ليكيد. زدتلو لو سكر فاني بيان سور ديالي كيس كيما راكم تشوفوا، تخدموه تري بيان حتى يولي لكم فريمون اون بوماد، يولي فريمون يمشي في اليد، يزلق بين صباعتين. دونك ما يكونش دايب، جو بريسيز ما يكونش دايب، مي لو سكر غلاس هذاك ما تعودوش تحسوا به كامل، لازم يولي لكم اون بوماد. دونك نجيو لهنايا واش نديرو، نزيدو الكاس ديالنا تاع لا مايزينا والحبات تاع البيض، نخلطوهم مع الخليط الاولاني اللي خدمناه بوماد حتى يولي لنا اوسي اون بوماد وتيكلاسي لا كولور ديالو تري بيان او رايح الابيض كيما كتشوفوا هنا. بعد نزيدوا له كاس تاع فارينه، الكاس الاولاني تاع لا فارين، ونزيدوا له لو باكي دو لوفور تاعنا. دونك نخلطوه تري بيان، ونزيدوا فوقهم 4 مغارف زيت نورمال بيان سور سون غو. دونك نخلطوهم تري بيان كيما راكم تشوفوا، يولي لي توجور اون بوماد. دونك وما تخافوش كامل في العجين هنايا باسكو فريمون تالمون فيه لو غرا ما راحش يتعجن لكم، بلوتو راح يكون هايل، العجينه ديالو تجي بزاف شابه. دونك هنايا قعد لنا الكاس الاخراني تاع لا فارين نزيدوه، ونزيدو معاهم شويه ملح. جو بريسيز انا ندير شويه ملح توجور بور لو غو باش ما تجيش لاباط صامته، يمد ان غو بزاف شباب مع لو سكر. دونك كيما راكم تشوفوا هاي ليك لا تيكستور تاع لاباط تاعنا تكون تتلاصق ابان في اليدين. دونك بيان سور باسكو مع السخانه تاع اليديتو تكون هكذا، مي اون فوا تكملوا العجين ديالكم باش يساعدكم العجين وما يعذبكمش بزاف، ان كونساي حطوه في فريجيدير بوندون ان كاردور 15 دقيقه، عاودوا جبدوه وخدموا به تري زاليز. دونك انا العجينه ديالي هنايا قسمتها اون دو، النص الاولاني فوالا كيفاش درت كويرات صغار، حطيتهم في لو بلاطو ديالي وخدمت غير بصبعي ديجا، غير بيدي درت ان بتي ترو هكذا كيما راكم تشوفوا من الفوق. دونك بور بريسيزي اوسي هنايا، دونك لا بات ديالنا تالمون فيها الكغا، تالمون فيها الليدر، رايحه تفتح معايا اون فوا ندخلها للفوغ، راح تتحل وراح تولي لي بريسك خبزه. مي علاش ندير لو ترو هدايا؟ يساعدني ابري بور لا ديكوراسيون. دونك يقعد توجور هذيك لا فورم تبان ابان في لو بسكوي تاعي، في لو مورسو دو بسكوي تاعي، يساعدني رايحين تشوفوا وعلاش وفواش. دونك كيما راكم تشوفوا طريقه بزاف سهله، لا بات ما تعذبش كامل. قلت لكم اللي خافت تتعذبها شويه ولا تغلبها ديرها في فريجيدير 15 دقيقه ومن بعد تخدم بها. دونك كيما قلت لكم لو دوزيام بسكوي هذاك رانا حطيناه دخلناه في الفوق باش يطيب بيان سور. لو فوغ ديالي درتو à 180 degrés. دونك يسوفي دو 5-10 مينوت تكون الكاطو ديالكم نشفت وطابت تري بيان. بون لا دوزيام بارتي اللي كنا مخليينها نديرو دي بول توجور. لا بول هذيك نحطها في الكاوكاو ديالي، نعبزها شويه دو سورت كو الكاوكاو هذاك يلصق بيا من الفوق. دونك الكاوكاو كيما راكم تشوفوها ويبان لكم محمص، الكاوكاو ديالي ماشي محمص، دونك مهرمش برك مواسي في الروبو في الخشين. دونك وزدت له شويه قرفه جوست بور دوني لا كولور هذيك، بور دوني ان غو اوسي. القرفه تجي بزاف بنينه في لي غاتو هذوما، سورتو في لي كوكيز. دونك مور ما نحطوهم في لو بلاطو تاعنا نعبزوهم شويه ابان، ما نعبزوهمش بزاف باسكو حيزيدوا يتحلوا معنا. دونك كيما راكم تشوفوا خليناهم قيس 1 سنتيم هكذاك، قيس 1 سنتيمتر سي سوفيزون، يزيدوا يحبطوا دونك يجيو سوا ويجيو مقرمشين. دونك هنايا نجيو لو دوزيام بسكوي هذاك
اللي بدينا به. عندنا لا نوا كوكو تاعنا واجده، عندنا لا كونفيتور اوسي، هذه سي كونفيتور اللي خدمتها في الدار. دونك كيما راكم تشوفوها سي كونفيتور اللي شاده، ولا حبيتوا لا غوسيت ديالها ان شاء الله ندير لكم لا غوسيت. وبزاف بزاف بنينه هاد لا كونفيتور، كسا تحبوا ديروها معجون طباسه، تحبوا ديروها مام هكذايا بوغ لي غاتو تساعدكم اوسي، وحاجه اللي على بالكم نقيه وانتم اللي خدمتوها. دونك انا باش نحلها باش تتحل معايا زدت لها شويه عسل برك، زدت لها مغرفه ماكله تاع عسل فوق هديه، فوق هذيك لا كونفيتور اللي كانت شاده روحها. دونك حليتها بيان، درتها وين قلت لكم هذوك لي ترو يبانوا توجور كيما راكم تشوفوا، ان شاء الله تكون تبان لكم في لا فيديو. نحطوهم تما، نطيوهم شويه على الوجه تاع البسكوي، ونجيو هنايا نديروا لهم لا نوا كوكو من الفوق. دونك لا نوا كوكو ديروا كميه معتبره، دونك صوف اللي ما يحبهاش يقدر يدير اون اوتر ديكوراسيون بلوتو، ولا سي او شوا كيما ما نقول لكم. دونك جيسبر تسيو هاد لا غوسيت باسكو بزاف بزاف بنينه وبزاف هشيشه. دونك والله ما تندموا عليها، ماشي غير انايا اللي عجبتني باسكو انا اللي درتها، مي عجبت بزاف الناس. دونك كيما راكم تشوفوا فوالا على فان واش يعطيكم لو بسكوي ولي كوكيز هذوك. وان شاء الله تسيو كامل هاد لا غوسيت، سي غوسيت تري تري فاسيل اقتصاديه. انا بور موا تبان لي اقتصاديه، ما فيهاش حاجات بزاف غاليين ولا. وان شاء الله كامل تسيوها وبالصحه والراحه عليكم، وبزاف بزاف بنينه.